عسلامة. توا الصغيرات الكل رجعوا للمدرسة ويجيهم قدامك المدارس اللي يبيعوا الكاكي وما نعرفوش عليهم نظاف ولا مسخين ولا. ماذا بينا نعملوا لهم في الدار، تبدا حويجه بنينه وحويجه سهله ما تتكلفش حتى شيء. توا اليوم باش نعملوا كاكي، هكاكي هذوما اللي يتباعوا به. المستلزمات اللي باش نستعملها: عندي 600 غرام فرينة، عندي 300 مليلتر ماء دافي، عندي 120 مليلتر زيت نباتي، وعندي زوز مغارف متاع قهوة خميرة خبز، مغرفة صغيرة ملح، ومغرفة صغيرة خميرة حلويات. هذا اللي حشي بيه أكاهو. به توا نبداو نحطو الفرينة، نحطو الخميرة الخبز وخميرة الحلويات والملح مع بعضهم، ما نحطوش سكر، فما السكر، نخلطو. نصبو الزيت، بسم الله، والماء نبداو بشوية بشوية خاطر كل واحد الفرينة نتاعو. توا ريتو العجينة نتاعي كيف ولات، نهبطها. ونحاول نخدمها شوية بيديا، ريتو ما تلصقش. اللي عنده عجينة راهو يجم يعملها شوية حتى 10 دقايق في العجينة، سهلة برشا. شوفوا محلاها ما تلصقش بالكل. باهي توا هذه نحطوها في شكارة، نخليوها ترتاح 20 دقيقة. باش ما تشيحناش. ونرجع لكم توا بعد 20 دقيقة باش نخرج بشوية خاطر عملت برشا. نخدموها هكا شوية، لا نستحقوا فرينة لا حتى شيء. توا باش نحلو البات نتاعنا نحاولوا نعملوها جويدة. توا باش نقصوها تنجموا بسكينة بأي حاجة تتقص، ساهلة ساهلة راهي تتقص. تعملوهم جويدين غلاط اللي تحبوا، تعملوهمش غلاط برشا خاطر حطينا فيهم الخميرة. باهي ناخذو بالطرف نحطوه على ثنين ونحطوها في الطبق باش نعمل لكم برشا انواع. نقسموها على ثنين ونحطوها في الطبق. توا باش نعمل لكم كعابر كيف كيف. نعملوها كعبورة، تنجموا تعملوه بكتور في الصغيرات بدو صغار. تو ما نطولش عليكم باش نكملهم الكل ونرجع لكم. تو هذه تبقي الاولى حضر، نحط شوية ملح، نحطه على 180 درجة 20 دقيقة. وهذه الكاكي حضرت. صحة عليكم وبالشفاء.